अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सर, जो सबक आपने सुनाया वो माशाल्लाह आपको याद था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़्कुरू इज़ जअलकुम खुलफ़ाअ मिन बअदि आदिन वबव्वअकुम फ़िल अर्ज़ि तत्तख़िज़ून मिन सुहूलिहा क़ुसूरन वतनहितूनल जिबाल बुयूता फ़ज़्कुरू आलाअ अल्लाहि वला तअसौ फ़िल अर्ज़ि मुफ़्सिदीन। قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.